تخلي راسك على المخدة تريد تغفى، تلقى روحك ما نسيت. ليش؟ وليش تقلها تعاتب بروحك، تقلها والله ما بي انتهيت، او تشرد تدور مكان تريد تقعد، حزنك يوصلك والرجعة كلفة وتنسى اسمك، تركض تطلع هويتك تلقى واحد ما تعرفه، تختنق وتريد تبكي، نص صوتك لا تصرخ وبكي سكته. ترى هذا الوجع مو مالت احد، مالك انت، وليلك تقضي جقاير مو ظرف وتقول يخلص، يبقى دوم شلون بنيان المقابر. وانت صوجك ليش ما منت على روحك؟ انت اول تالي ميت، تبقى عايش تنتحر انت حر، بس هذا عمرك والله مو مالت صبر. وك يا قلب بطل محنتك، مو رخصنا رخصنا هاي تالي اهتمامك، ليش فادتنا المحنة؟ انت لو ناسي من الاول كان سهلة، بس والله من تشتاق وانت العايفينك هاي ذلة.